يتم هنا. هاي مسؤولية هاي. ذولا. هاي منية طقتني. وذول ما شفت جاينا من الزبالة. يلا يا مال صعب. راح تمشي. زين والله لقيت لي بوقة. هسه تعودنا بالحرام واشتغلنا شغله بالحلال. خب انت كل شيء ما يعجبك. يلا باي راح يجي. ايه حسين زيد ببكتك تضربني انا لا. ها حسين امس تطقني صار زلمة اليوم شو خلصك مني؟ اي زلمة وغصب عنك. هسه شو تريد؟ شريد. شنو هسه جيتك مال مبتدئ؟ مبتدئ اذا بخير تعال افتح ساعة. سؤال لا يلا تعال. ام الحلقة. هاي خليني رديف. جيت بوقتك ورجعت. يلا امشي امشي. جيتوني غدر انا لكم. ها ولك جبان تعول تشرد؟ انا صار عندي ظرف ورحت. صار عندك ظرف لو تخاف من ام الحلقة. يعني بصل. كأنك على بصل الثواني هسه اجيب لك. شاف البصل طبعا بعد تبين تمنين فيه. يعني انت متزوجة؟ يعني انا متزوجة بس رجلي ميت. وين بيتكم؟ اي يعني هذا بيتنا بيت بريعة. انا هذا خالة رايح. ما يا عيني. أولي والله ظلت ببالي إذا ما لكم هاي هذا برقعة هاي يمه ما معقول يعني راح أضل البيت هسه.